السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد صلى الله عليه وسلم. طلاب وطالبات الثانوية العامة، معادنا النهاردة مع درس جديد ومهم جدا جدا جدا، ألا وهو المبتدأ والخبر. مش محتاج أتكلم كتير وأبين لكم أهمية الدرس ده، لأنه بمثابة أساس بتقوم عليه كتير جدا من دروس النحو. ونبدأ النهاردة إن شاء الله في الجزء الأول من الدرس مع المبتدأ. وعايزين في المبتدأ دوت نعرف من خلاله 3 أمور لو أتقنتها هتتقن المبتدأ والخبر. نعرف الأول إن المبتدأ غالبا بيكون معرفة، وغالبا نبدأ به الكلام، ويكون مرفوعا أو في محل رفع. خد بالك أنا ما قلتلكش المبتدأ بنبدأ بالكلام، وما قلتلكش المبتدأ بيكون معرفة، قلتلك بيكون غالبا معرفة وغالبا بنبدأ بالكلام. وكلمة غالبا دي معناها انه مش على طول، في اوقات ممكن يكون نكرة وفي اوقات ممكن ما نبداش بالكلام. طب نعرف الاول ان المبتدأ دوت ممكن يكون معرفة، والمعارف دي 7 حاجات مهمة جدا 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 في الدرس ده وفي غيرها من الدروس. ايه المعارف ال7 يا جماعة؟ اول واحد المعرف بأل، رقم 2 اسماء الاشارة، رقم 3 الاسماء الموصولة، رقم 4 العلم، رقم 5 المنادى النكرة المقصودة. وانت تتعجب معايا تقول لي ازاي منادى نكرة وهو معرفة؟ هعرفك دلوقتي. رقم 5 المنادى النكرة المقصودة، رقم 6 الضمائر، رقم 7 المعرف بالإضافة. وطبعا احنا محتاجين نعرف يعني ايه معرفة. يعني لو انا دلوقتي بتكلم واقول لك مدرسة، كلمة مدرسة دي نكرة. يعني لو انا بتكلم معاك وبقول لك مدرسة والكلمة دي جت في الحديث بتاعنا، اكيد دي مش حاجة معروفة لا ليا ولا ليك. إلا إذا كان في حديث آخر بقول لك المدرسة، فمعناها إن أنا وأنت بنتكلم عن مدرسة محددة معروفة ليا وليك. وهكذا بقية المعارف يا جماعة، لأن المعرفة بتدل على شيء محدد، بينما النكرة بتدل على شيء غير محدد وغير معين. لو طفل صغير اتولد، الطفل ده بدون اسم لغاية دلوقتي، ده نكرة غير معروف. لو اتحط في حضانة مع 10 تاني مش عارفين ده مين، إلا لو أطلقنا عليه اسم وسميناه محمد، إبراهيم، عائشة، أي اسم من الأسماء، أصبح بذلك معرفة. المعارف ال7 اللي احنا قلنا عليهم دول يا جماعة غالبا المبتدأ بيجي في صورة منهم. ممكن يجي اسم معرف بأل، ممكن يجي ضمير، ممكن يجي اسم إشارة، وهكذا. المبتدأ غالبا في أغلب الحالات بيكون معرفة، وفي حالات قليلة جدا ممكن يجي المبتدأ نكرة. زي ايه؟ زي مثلا يجي قبله نفي او استفهام، او يجي وراه نعت او مضاف اليه. زي ما اقول لك مثلا لاعب ماهر احرز هدفا. لاعب دي نكرة ولا معرفة؟ هتقول لي نكرة ولا معرفة ازاي؟ هقول لك طب شوف ال7 حاجات، هل لاعب دي فيها الف ولام؟ طب هل دي اسم اشارة؟ هل دي اسم موصول؟ هل دي منادى نكرة مقصودة؟ هل ده ضمير؟ وبالتالي ده مش من ال7، يبقى ده مش معرفة، اذا ده نكرة. طب ينفع ابدا بمبتدا نكره؟ اقول لك ليه؟ لان بص وراه كده لاعب ماهر. لاعب دي نكره ولا معرفه؟ نكره. طب وماهر دي نكره ولا معرفه؟ برضه نكره. طب بتوصفها؟ يبقى دي نعت، وبالتالي ينفع ابدا بالمبتدا وهو نكره لانه جاء وراه نعت. وبالتالي ممكن في حالات قليله يجي المبتدا نكره، ولكن في الاغلب بيجي المبتدا معرفه من المعارف ال7 اللي احنا اتكلمنا عنها دلوقتي. طب ننتقل للنقطة الثانية. النقطة الأولى يا جماعة إن المبتدأ غالبا بيكون معرفة. النقطة الثانية إن المبتدأ غالبا برضه بنبدأ بالكلام، يعني مش على طول المبتدأ بنبدأ بالكلام. لو واحد جاي بقى من إنجلترا ولا فرنسا ولا بريطانيا ولا أي دولة أخرى بتتكلم لغة غير العربية، يقول لي علمنا عربي. أقول له بص يا حبيب قلبي، إحنا عندنا في اللغة العربية مش لازم الكلام يجي كله مترتب. يقول لي هعرف منين بقى؟ اشتغل ساحر انا يعني عشان اعرف؟ اقول له لا ما تقلقش، انا هديك قاعده وهديك علامه وهديك الارم. وانت الزمالين في الارم، يعني ايه الارم؟ يعني تنبيه. اول ما تلاقي العلامه دي وتشوف التنبيه ده، اعرف ان الجمله فيها تقديم وتاخير، الجمله هنا مش ماشيه بالترتيب الصحيح. ايه العلامه دي؟ اقول لك القاعده اللي هتشوفها قدامك دي، اذا بدات الجمله بجر ومجرور او ظرف ومضاف اليه، ودي حاجات اسمها متلازمات في اللغه العربيه. طالما في حرف جر هيجي وراه اسم مجرور، وطالما في ظرف هيجي وراه مضاف اليه. لو الجمله بدات بحاجه من الاثنين دول، يبقى الاثنين دول هيعربوا وانت مغمض كده في الجمله الاسميه. لو بدات الجمله الاسميه بجار او مجرور، اي واحد من الاثنين دول هنبدا بيه هيعرب خبرا مقدما. خد بالك بقى من تكمله القاعده كده، وما ينبغي ان نبدا به يعرب مبتدا مؤخر. خد بالك ما قلتلكش لو بدات بجار ومجرور يبقى خبر مقدم واللي وراه على طول مبتدا مؤخر، لا مش لازم يجي وراه مبتدا مؤخر. اللي المفروض نبدا بيه هو المبتدا مؤخر.
تقول لي يعني ايه؟ اقول لك بالمثال يتضح المقال. لما نقول مثلا في شارعنا الذي نعيش فيه ثعبان يلدغ الناس، ايه علاقة المثال ده بالقاعدة بتاعتنا؟ بدأنا الجملة بإيه؟ في شارعنا، بدأنا في حرف جر، وشارعنا اسم مجرور، بدأنا بجر ومجرور، يبقى من غير ما نفكر كده الاثنين دول على بعض خبر مقدم، الخبر المقدم ده نوع شبه جملة. جميل، المفروض بقى حضرتك تفكر كده وتشوف ايه الكلمة اللي المفروض نبدأ بيها. في شارعنا الذي نعيش فيه ثعبان يلدغ الناس، انهي كلمة المفروض أبدأ بيها؟ انهي كلمة اطلعها كده واجيبها قدام والكلام يستقيم؟ لو ركزت هتلاقي ان المفروض ان الكلمة اللي نبدأ بيها هي ثعبان، واصل الكلام ثعبان في شارعنا الذي نعيش فيه، وبالتالي ثعبان دي تبقى مبتدأ مؤخر، وفي شارعنا دي تبقى خبر مقدم. مثال تاني، لو قلنا مثلا فوق أعناق الآباء المخلصين مسؤوليات كبرى، تقول لي برضو ايه علاقة المثال ده بالقاعدة اللي احنا اتكلمنا عنها؟ اقول لك احنا بدأنا بايه؟ فوق ده ظرف، واللي بيجي بعد الظرف بيعرب مضاف اليه، يبقى فوق دي ظرف واللي وراه مضاف اليه، واحنا قلنا في القاعدة دي اذا بدأنا بجر ومجرور او ظرف ومضاف اليه فالاثنين دول بيعربوا خبر مقدم، وبالتالي هقول ان فوق دي ظرف واللي وراها اعناق مضاف اليه، والاثنين على بعض كده خبر ده نوعه ايه؟ خبر نوعه شبه جمله. فين الكلمه اللي المفروض نبدا بيها هنا؟ تقعد تركز بقى، تجيب كل كلمه من قدام دول وتحاول تقدمها قدام، ونشوف انهي كلمه اللي لو قدمناها قدام هيستقيم المعنى. فوق اعناق الاباء المخلصين مسؤوليات كبرى، عارف الكلمه اللي المفروض نبدا بيها ايه؟ تمام، زي ما قلت انا سامعك، هي المفروض كلمة مسؤوليات اللي تكون في الأول، ويبقى أصل الكلام مسؤوليات كبرى فوق أعناق الآباء المخلصين. لو عايز مثال قريب من ذهنك شوية وتفهم بيه أكتر أقول لك كده: تحت أقدام الأمهات المخلصات الجنة. هتقول لي يا مستر مش كده، ده هو بيقول لك الجنة تحت أقدام الأمهات. أنا مش بقول لك الحديث دلوقتي، أنا بقول لك جملة: تحت أقدام الأمهات المخلصات الجنة. بدأنا بإيه؟ بتحت، وتحت ده ظرف، اللي هيجي بعد الظرف من غير ما أفكر هيبقى مضاف إليه. الجملة دي اسمية ولا فعلية؟ تمام، زي ما أنت قلت كده دي جملة اسمية، بما إن إحنا بدأنا في الجملة الاسمية بظرف ومضاف إليه فالاتنين دول على بعض كده يعربوا خبر مقدم، واللي المفروض نبدأ بيه يعرب مبتدأ مؤخر. ها، إيه الكلمة اللي المفروض نبدأ بيها هنا؟ تمام، الجنة. المفروض تقول لي الجنة تحت أقدام الأمهات المخلصات، وبالتالي الجنة دي مبتدأ مؤخر، وتحت أقدام دي خبر مقدم. كده أنت عرفت كم معلومة عن المبتدأ والخبر؟ 2. المعلومة الأولى إن المبتدأ غالبا بيكون معرفة من المعارف السبعة اللي اتكلمنا عنها. رقم 2، المبتدأ غالبا بنبدأ به الكلام، ولو ما بدأناش بالكلام وجاء متأخر في علامة. إيه هي العلامة؟ إن الجملة بتاعته تبدأ بجر ومجرور أو ظرف ومضاف إليه. طب المعلومة الثالثة عن المبتدأ عشان نخلص منها، ألا وهي إن المبتدأ يا جماعة بيكون مرفوع. المبتدأ حكمه الرفع، إلا إن هو قد يأتي مرفوعا محلا مجرورا لفظا. تقول لي يعني إيه الكلام ده؟ أقول لك يعني إحنا محتاجين نعدي على درس سريع مهم جدا عندك برضه في ثالثة ثانوي، ألا وهو حروف الجر الزائدة. وأنت قبل ما أشرح لك الدرس ده لو كنت شفت حرف جر فالكلمة اللي بتيجي بعد حرف الجر من غير ما تفكر بتقول اسم مجرور، إلا إنك بعد ما تاخد الدرس ده لازم تفكر أول ما تشوف حرف الجر تعرف هو حرف جر أصلي ولا حرف جر زائد. ومن هنا نعرف إن حروف الجر بتنقسم لنوعين: حرف جر أصلي وحرف جر زائد. هعرف منين أنا بقى؟ أشتغل ساحر ولا مشعوذ؟ هعرف منين يعني؟ هقول لك بص يا سيدي، أولا الحروف اللي ممكن تستخدم كأصلية وكزائدة هي من والباء والكاف ورب. ده من غير ما تفكر شبيه بالزائد على طول، فاول ما تلاقي رب هيكون لي حكم معين. الا ان من والباء والكاف ممكن في مواضع تكون اصليه وفي مواضع تانية تكون زائده. تعرف منين؟ عندك علامتين، اول ما تلاقي العلامتين دول تعرف حرف الجر ده زائد، مش موجودين مع بعض يبقى حرف الجر ده اصلي. ايه العلامتين؟ العلامه الاولى ان حرف الباء او من او الكاف لازم يسبق بنفي او استفهام، دي العلامه الاولى. العلامة الثانية انك لو شلت حرف الجر ده يستقيم المعنى. تقول لي زي ايه؟ اقول لك زي ايه؟ زي لما نقول مثلا: هل من خالق غير الله يرزقكم من السماوات والارض. بدأنا الكلام بكلمة ايه؟ بهل.
حلو، دي جمله اسميه ولا فعليه؟ دي جمله اسميه. هل دي حرف استفهام مبني على السكون لا محل له من الاعراب، ومن ده حرف جر، اول كلمه تقابلك تتعرب هي خالق. طب خالق ده نعرفها ازاي؟ تقول اسم مجرور. اسم مجرور ليه؟ عشان قبلها من. ايوه اكيد ده اسم مجرور. لا ده مش اسم مجرور. امال اقول لك ركز الاول، هو من ده حرف جر اصلي ولا زائد؟ تقول لي اعرف منين؟ هقول لك طب ما احنا لسه قايلين العلامتين. بص قبل من هتلاقي فيه هل، وهل دي اداه استفهام. اذا ادي العلامه الاولى موجوده ان الكلمه دي سبقت باستفهام. طيب هل ممكن نشيل من دي ويستقيم المعنى؟ نقول هل خالق غير الله يرزقكم من السماوات والارض؟ هتلاقي فعلا احنا لو شلناها هيستقيم المعنى. وبالتالي لما نيجي نعرف كلمه خالق دي ركز معايا بقى في الاعراب ده. نقول ان خالق دي تحب تزعل المبتدا ولا تزعل حرف الجر؟ انت ظالم عايز تزعل حرف الجر عشان ضعيف. لا احنا مش هنزعل حد، لا هنزعل المبتدا ولا هنزعل حرف الجر. هنرضي الاثنين يعني؟ هنرضي الاثنين. طب تيجي ازاي دي؟ هقول لك انا. هنقول ان خالق دي اول كلمه قابلتنا في الجمله، يبقى خالق دي مبتدا مرفوع محلا مجرور لفظا. كلمه خالق دي تعرب مبتدا مرفوع محلا مجرور لفظا. تقول لي يعني ايه الكلام ده؟ ايه مرفوع محلا مجرور لفظا دي؟ هقول لك ماشي. المبتدا اصلا بيكون ماله؟ المبتدا بيكون مرفوع، وبالتالي الكلمه دي هقول عليها هي جايه في مكان المبتدا، وبما ان مكان المبتدا مرفوع فدي تكون مرفوعه. هتقول لي انا مش فاهم. اقول لك ماشي. هذا طالب نشيط. هذا دي هتعرفها ازاي؟ ده اسم مبني صح؟ ينفع تقول لي هذا ده مبتدا؟ هقول لك غلط. تقول لي امال ايه؟ اقول لك هذا ده اسم اشاره. لازم تقول كده بقى، خد بالك، اسم اشاره مبني على السكون في محل رفع مبتدا. مش ده مكان المبتدا؟ مكان المبتدا ماله؟ مرفوع. يقول لك الاسم ده اسم اشاره مبني في محل، يعني في مكان المبتدا. المبتدا ماله؟ مرفوع، يبقى ده جاي مكان المبتدا المرفوع. اي اسم مبني ما ينفعش اعربه على طول، لازم اقول لك مبني على كذا في محل كذا. وبالتالي خالق دي نفس الكلام، هي جايه مكان المبتدا، فاقول ده مبتدا مرفوع محلا، يعني جاي في المحل بتاعه ومكانه مرفوع. الا ان هو لفظا، يعني ايه لفظا؟ يعني نطقا. خد بالك لفظا يعني نطقا، في النطق هو مجرور، لانك بتقول هل من خالق. هو المبتدا المفروض يكون ماله؟ مرفوع. طب انت ما رفعتهوش. اقول لك خد بالك بقى، احنا قلنا مبتدا مرفوع محلا مجرور لفظا. عايز حاجه قريبه من ذهنك وواضحه جدا بالنسبه لك. ربنا سبحانه وتعالى قال ايه؟ اليس الله باحكم الحاكمين. ركز كده، قال ايه؟ اليس الله باحكم الحاكمين. الباء ده حرف جر اصلي ولا زائد؟ ما تحكمش، ثانيه واحده. بص قبليه هتلاقي اليس، الهمزه دي استفهام صح؟ وليس كده كده نفي، وبالتالي اول شرط موجود ان في قبلها نفي او استفهام. طب ينفع نشيل الباء؟ ينفع نشيل الباء ونقول ايه؟ اليس الله احكم الحاكمين. اذا الباء ده حرف جر زائد، وبما ان هو حرف جر زائد فاحنا برضو لازم نقول اعراب بشكل معين. نقول ايه بقى يا جماعه؟ نقول ان ده خبر ليس. ليس دي زي كان بالظبط، ليها اسمها وليها خبرها. يبقى الله اسم ليس مرفوع، واحكم دي المفروض تبقى خبر ليس. خبر ليس يبقى ماله؟ لسه هتفكر وترش في دماغك. خبر ليس يكون منصوب، يبقى تقول دي خبر ليس منصوب محلا مجرور لفظا. احنا لسه قايلين من شويه يعني لفظا، تمام. مجرور لفظا يعني مجرور نطقا. انت لما جيت قلت ايه؟ اليس الله باحكم عشان ده خبر ليس نصبته؟ لا، قلت اليس الله باحكمي فكسرتها في النطق، وبتقول ده خبر ليس منصوب محلا مجرور لفظا. حد يقول لي يا مستر طب ما انت لسه قايل في المثال اللي قبليه هل من خالق، قلت ده مبتدا مرفوع محلا، وهنا قلت لي خبر ليس منصوب محلا. ليه هناك مرفوع محلا وليه هنا منصوب محلا؟ اقول لك يا حبيبي الموضوع مش محتاج، يعني المبتدا بيكون ماله؟ مرفوع، عشان كده قلت ده مرفوع محلا. خبر ليس بيكون ماله؟ منصوب، عشان كده قلت ده منصوب محلا. عايز بقى تريح دماغك وتاخد اعراب تاني والاثنين صح، بس لازم تبقى عارف الاثنين، عشان في النظام بتاعك بيجيب لك اختيارات، ممكن يجيب لك ده وده وتختار الاثنين والاثنين صح. ممكن تقول ده مبتدا مرفوع محلا مجرور لفظا، ممكن تقول ده مبتدا مرفوع وعلامه رفعه الضمه، بس خد بالك المقدره. تقول لي يعني ايه؟ يعني الضمه ما ظهرتش معاك في النطق. هل انت قلت هل من خالق؟ لا، انت قلت هل من خالق، اذا الضمه ما ظهرتش فنسميها ضمه مقدره. غير لما اقول لك ايه؟ الطالب متفوق. الطالب ده اقول عليه مبتدا مرفوع علامه رفع الضمه الظاهره اللي ظهرت في النطق. وبالتالي برضه اليس الله باحكم الحاكمين، ممكن تقول ده خبر ليس منصوب وعلامه نصبه الفتحه المقدره، لان الفتحه
ما ظهرتش معاك في النطق. طيب كده عرفنا 3 احكام عن المبتدا، الا وهي ان المبتدا غالبا بنبدا بالكلام، المبتدا غالبا بيكون معرفه من المعارف، المبتدا بيكون مرفوع الا اذا سبق بحرف جر زائد فبيكون مرفوع محلا مجرور لفظا. ومن الحروف الزائده برضه رب، ممكن تقول لي رب متهمها، رب متهم بريء، فاقول لك خد بالك ان متهم دي مبتدا مرفوع محلا مجرور لفظا. ليه؟ لانه سبق برب، ورب ده حرف جر شبيه بالزائد دائما. لو قلت لك برضو بحسبك درهم، الباء دي اول ما تخش على حسبك اعرف كده على طول بحسبك، يبقى الباء ده حرف جر زائد، وبالتالي حسبك دي مبتدا مرفوع محلا مجرور لفظا. دي صور مهمه جدا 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 في المبتدا لما يسبق بحرف جر زائد. طب ناخد حكم اخير، مش احنا اتكلمنا عن المبتدا يا جماعه؟ خد بالك بقى ان المبتدا ممكن يتحذف. ايه ده مش موجود يعني؟ مش انت لسه قايل ده ركن اساسي؟ بس ممكن يتحذف وجوبا ويتحذف جوازا يعني ممكن اظهره وممكن احذفه. بينما لما يتحذف وجوبا يعني ما ينفعش حضرتك تظهره خالص. تقول لي يعني ايه؟ اقول لك يعني قلت لك مثلا اين الكتاب، فانت تقول لي على المنضده، هنا المبتدا محذوف. انت قلت لي ايه؟ على المنضده دي مش اصل الكلام. اصل الكلام الكتاب على المنضده، انا بقول لك اين الكتاب، فالطبيعي هتقول لي الكتاب على المنضده. بس اسالك لما انت قلت لي على المنضده، هو انا فهمت ولا ما فهمتش؟ فهمت. وبالتالي يجوز حذف المبتدا اذا فهم من الكلام. دي الحاله اللي بيحذف فيها المبتدا جوازا اذا فهم من الكلام، وده بيحصل مع ادوات الاستفهام. بينما قد يحذف المبتدا وجوبا، ودي في حالات كتيره جدا اذكر لك المهم منها، ودي اخر حاجه نخلص معاها، وهي الحاله الاولى. لو وقع المبتدا في اسلوب المدح والذم، والمخصوص بالمدح او الذم يكون متاخر مش متقدم. تقول لي يعني؟ اقول لك نعم الخلق الصدق. شايف كلمه الصدق دي ينفع ليها اعرابين، ممكن تقول دي مبتدا مؤخر، وممكن تقول بقى موضوع النهارده دي خبر لمبتدا محذوف تقديره هو، واصل الكلام نعم الخلق هو الصدق. اعرف كده حاله اولى وثبتها في دماغك. لو جينا مع اسلوب المدح والذم والمخصوص متاخر، يبقى المبتدا هنا محذوف وجوبا. تقول لي يعني ايه مبتدا مخصوص مؤخر؟ اقول لك يعني ما ينفعش اقول لك ايه الصدق ونعم الخلق وتقول لي في مبتدا محذوف، لا خلاص الصدق بقت مبتدا على طول. انما لو عكست وقلت لك نعم الخلق الصدق، هنا تقول لي بقى الصدق ده ممكن يكون مبتدا مؤخر وممكن يكون خبر لمبتدا محذوف. حط 60 دايره. الصدق دي تعرب خبر لمبتدا محذوف وجوبا. دي الحاله الاولى اللي بيحذف فيها المبتدا. الحاله الثانيه اللي بيحذف فيها المبتدا اذا كان الخبر مصدرا نائبا عن فعله. الخبر ايه؟ مصدر ونائب عن فعله. اقول لك زي مثلا ما سيدنا يعقوب قال فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. تقول لي خلاص ما هي سهله، صبر دي مبتدا وجميل دي خبر. اقول لك يا حبيب قلبي يا سلام، صبر دي نكره ولا معرفه؟ تقول لي نكره. طب جميل دي نكره ولا معرفه؟ تقول لي برضه نكره. طب جميل بتوصف الصبر ولا ما بتوصفهوش؟ بتوصفه. يبقى بما ان هي بتوصفه والاثنين نكره يبقى دي نعت، ما ينفعش تقول لي مبتدا وخبر لان دي نعت. اقول لك امال، تقول لي امال ايه؟ اقول لك لا خد بالك، صبر دي خبر لمبتدا محذوف تقديره صبري، واصل الكلام فصبري صبر جميل. اصل الكلام فصبري صبر جميل، وهكذا. طيب الحاله الثالثه اللي يحذف فيها المبتدا ان يجي الخبر مشعرا بالقسم. خد بالك الخبر ايه؟ مشعر بالقسم، هو مش قسم صريح واضح بس تحس كده ان في قسم هنا. تقول لي زي ايه؟ اقول لك مثلا في ذمتي لاجتهدن. في ذمتي دي جر ومجرور، احنا لسه قايلين في اول الكلام لو بدانا بجر ومجرور يبقى ايه؟ ايوه اقعد ساكت وانت مش مركز معانا. بدانا بجر ومجرور يبقى خبر مقدم، وبالتالي في ذمتي دي خبر مقدم. طب فين المبتدا؟ هي الجمله كلها في ذمتي لاجتهدن. ينفع لاجتهدن دي تبقى مبتدا؟ طبعا ما ينفعش. ليه ما ينفعش؟ لان لاجتهدن دي فعل والمبتدا ما يجيش فعل. تقول لي ما هتبقى ايه طيب؟ اقول لك المبتدا هنا بقى محذوف برضه وجوبا، وتقول لي في ذمتي والمبتدا محذوف تقديره يمين، اي في ذمتي يمين لاجتهدن، او في ذمتي عهد لاجتهدن، او في ذمتي قسم لاجتهدن. كده عرفنا المبتدا بيحذف وجوبا في
ثلاث حالات: إذا وقع مع الخبر وكان الخبر هنا مشعر بالقسم وليس قسما صريحا. رقم 2: إذا كان الخبر مصدرا نائبا عن فعله زي فصبر جميل. الحاجة الثالثة: إذا كان المبتدأ في أسلوب مدح أو ذم وكان المخصوص بالمدح أو الذم مؤخر. آخر حاجة أقولها لك، خد بالك بقى، المبتدأ ممكن يجي حاجة اسمها مصدر مؤول، والمصادر دي هنتعرض ليها، بس أقول لك حاجة سريعة كده. المصدر المؤول ده صورة من صوره أن زائد المضارع. أول ما تلاقي أن زائد المضارع بيسموه مصدر مؤول. تقول لي ايه مؤول دي؟ مؤول مصدر مؤول يعني مصدر محول، يعني ممكن احوله من مصدر مؤول الى مصدر صريح. تقول لي مش فاهم حاجه، اقول لك خد المثال تفهم. ربنا سبحانه وتعالى قال وان تصوموا خير لكم. فين المصدر المؤول؟ احنا لسه قايلين ان زائد المضارع، يبقى ان تصوموا ده المصدر المؤول. تقول لي طب ماشي يعني مش فاهم حاجه، اقول لك بص طيب، تصوموا دي هات منها الماضي، هتلاقيها ايه؟ صام. حلو، هات المفعول المطلق بتاعها صام صيام. هقول لك اذا أن تصوموا دي ممكن أشيلها على بعضها وأحط مكانها إيه؟ صيام. بس أسألك سؤال، هو بيتكلم واحد ولا اثنين ولا مجموعة؟ تقول لي مجموعة. يبقى أقول لك أصل الكلام إنك تقول صيامكم خير لكم. شايف أنت أن تصوموا دي؟ شايف ممكن أشيلها وأحط مكانها إيه؟ صيامكم. طب لو أنا قلت صيامكم خير لكم، جملة اسمية ولا فعلية؟ تمام، جملة اسمية. صيامكم دي هتبقى إيه؟ هتبقى مبتدأ. أو ما أنا جاي تحت أقول لك إيه؟ أن دي أداة نصب، وتصوموا دي مضارع منصوب، والمصدر المؤول ما ينفعش اقول لك الجمله اسميه ولا جمله فعليه، ده مصدر مؤول، والمصدر المؤول في محل رفع مبتدا. يعني ان تصوموا جايه مكان المبتدا اللي هو صيامكم. يعني تقول لي مش فاهم، اقول لك ان تجتهدوا انفع لكم. ان تجتهدوا انفع لكم. ان تجتهدوا ممكن اشيلها واحط مكانها اجتهادكم انفع لكم. تقول لي جبت منين ان تجتهدوا واجتهادكم دي؟ اقول لك ان تجتهدوا. شايف تجتهدوا ده المضارع، تقول لي اقول لك هات الماضي اللي هو اجتهد، اقول لك هات المفعول المطلق بتاعه اللي هو اجتهاد. بيكلم كام واحد؟ بيكلم مجموعه. يقول لهم اجتهادكم خير لكم. اجتهادكم دي جمله اسميه ولا فعليه؟ جمله اسميه. حلو، بدانا بايه؟ باجتهادكم، يبقى مبتدا. يبقى اقول له ان تجتهدوا اللي هي جايه مكان اجتهادكم دي، ان تجتهدوا المصدر المؤول في محل رفع مبتدا. ارجو ان تكونوا فهمتوا المبتدا، وكده يتبقى لنا لقاء تاني نتكلم فيه عن الخبر. وكده وكأنك بمثابة انت جايب حتة ارض وعايز تبنيها، ما ينفعش تبنيها اطلاقا الا اذا عملت اساس. لازم تعمل اساس وتعمل قواعد تحت وتعمل اعمدة وتأسس البنيان بتاعك عشان ما كده تعرف تكمل البنيان. ما عملتش كده البنيان بتاعك هيتهدم قريب او بعيد. فلازم تأسس النحو عندك وتلحق نفسك سريعا وتعرف ان الجملة الاسمية كلها عبارة عن مبتدأ وخبر. ادينا اتكلمنا سريعا عن مبتدأ، يتبقى لنا ان شاء الله في لقاء قادم الخبر. تم الكلام وربنا محمود، وله المكارم والعلا والجود، ثم الصلاة على النبي محمد ما لاحق امرئ واورق عود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.